السلام عليكم شباب عشاق الألوان النادرة. آغات مثل ما تشوفون، هذا بطنه وهذا ظهره، طير فول الفول. هسه راح اصور لكم التغريد مالته ان شاء الله. شباب مثل ما شفتوا هاي قرايته، طير فول. شباب الطير فول الفول، مكان بغداد الحسينية، والرقم مالته راح اخليه بالوصف، اللي يحب يشتريه يتصل علي. ومثل ما شفت صورته من قرب، لونه كلش حلو. وهسه هم راح اقرب لكم عليه، شوفوا اقرب. هاي انا قدامه وجاي احكي وما يسكت.